السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوان. اليوم إن شاء الله غادي نبداو في الشرح ديال لي زيفي دو كوميرس اللي هما واحد البارتيا في لا كونطابيليتي جينيرال 2 اللي كاينه في السيمستر 2. نبداو على بركة الله ونشوفوا البلان ديال الكور اللي غادي نخدمو عليه. البلان ديال الكور اللي غادي نخدمو عليه إن شاء الله غنشوفو في الأول واحد لانتروديكسيون جينيرال. في هاد لانتروديكسيون اللي غنشوف فيها لا ليتر دو شونج، نعرفو شنو هي لا ليتر دو شونج، ونعرفو لو بيي ا اوردر. لا ليتر دو شونج لو بيي ا اوردر هما جوج الانواع ديال لي زيفي دو كوميرس نعرفوهم ونعرفو الفرق ما بيناتهم. لي في دو كوميرس ولا ليتر دو شونج لي بيي دوردر هما واحد لي موين باش كيخلصوا لي فورنيسور. باش تخلص واحد لو فورنيسور ديالك عوض ما كتعطي ليه الفلوس ولا الشيك، كتعطي ليه لا ليتر دو شونج، كتخلصوا بلا ليتر دو شونج ولا كتخلصوا بلي لو بيي ا اوردر. وغنشوفوا ان شاء الله لو رول دي زيفي دو كوميرس، يعني نعرفوا لو رول ديالهم، وندوزو نشوفوا لي زوبيراسيون سور لي زيفي دو كوميرس. يعني نشوفوا هذيك لوبيراسيون فاش يلاه كيتكريا لي في دو كوميرس، ونشوفوا ان شاء الله لي سكونت، ونشوفوا لونكيسمون، ونشوفوا لو روتور دو لي في دو كوميرس ان بي. نبداو على بركة الله نشوفوا l'introduction ونشوفوا شنو هما لي زيفي دو كوميرس، شنو هو التعريف ديال لي زيفي دو كوميرس. Les règlements entre les entreprises se fixent généralement au moyen des effets de commerce. يعني les entreprises ولاو كيخلصوا لي فورنيسور ديالهم بلي في دو كوميرس، يعني مبقاش كيعطيو لي شيك وما كيخلصوش اسبيس. يعني ملي كتبغي تخلص واحد الفورنيسور كتخلصوه بواحد لي في دو كوميرس، سوا لا ليتر دو شونج سوا لو بيي ا اوردر. Ce dernier on a davantage d'être à la fois des instruments de paiement et des instruments de mobilisation des créances. يعني باش كيتميز على لو شيك و باش كيتميز على لو شيك و ليسبيس. هو واحد الانسترومون دو بايمون يعني كتخلص به بحال لو شيك اي ليسبيس، يعني هو كذلك واحد الانسترومون دو لي موبيليزاسيون دي كريونس. يعني كتكون واحد لا كريونس ما كتخلصش في هذيك لا دات، يعني كيكون عندك واحد لو شونس، هذيك لو شونس يعني كتكون عندك واحد المده عاد كتخلص. Un effet de commerce étant être négociable représente une créance applicable à court terme. يعني l'effet de commerce هو واحد لا تيتر نيغوسيابل. اشنا هي نيغوسيابل يعني يقدروا ينيغوسيو الثمن ديالها، بحال العاميه كنقولوا حنا كتشطر. الا مشيتي عند الحانوت كاين حوايج كتشطر عليهم يعني هما نيغوسيابل، تقدر ينقص لك الثمن ولا تتفاهموا على الثمن ديالكم. وكاينين الحوايج اخرين اللي هما بواحد البري فيكس. نيغوسيابل هو العكس ديال البري فيكس. يعني لا ليتر شونج هو واحد لو تيتر اللي هو نيغوسيابل ريبريزونت دي كريونس بيابل ا كور تيرم. لي تيب دي زيفي دو كوميرس، يعني كاين عندنا جوج ديال لي في دو كوميرس، كاينه لا ليتر دو شونج وكاينه لو بيي ا اورد. بالعربيه لا ليتر دو شونج كتسمى الكمبياله، و لو بيي ا اورد كيتسمى سند لامر. غنشوفوا الفرق ما بين لا ليتر دو شونج و لو بيي ا اورد. بما انهم جوج ديال الانواع ديال لي زيفي دو كوميرس وكاينين بجوج، يعني كاين بيناتهم واحد الفرق. نشوفوا نتعرفوا مزيان على شنو هي لا ليتر دو شونج وشنو هي لو بيي ا اوردر. نبداو نتعرفوا على la lettre de change. La lettre de change est un document par lequel un créancier appelé tireur. يعني واحد créancier، يعني شنو هي créancier؟ يعني هو اللي كيتسلف فلوس، هو كيتسلف فلوس لواحد اخر. هذا اللي كيتسلف فلوس اش كيدير كيكتب لا ليتر دو شونج. اش كيدير في لا ليتر دو شونج؟ يعني كيعطي واحد لوردر، كيعطي واحد الامر ا سون ديبيتور. اشنا هو ديبيتور هو هذاك اللي كيسليه الفلوس. يعني لو تيرور هو اللي كيتسلف فلوس. لمن كيتسلف فلوس؟ كيتسلف فلوس لو ديبيتور اللي كيتسمى لو تيري. يعني ان لو تيرور كيتسلف فلوس لو تيري دو بيير اون سيغتان سوم اون تيير. يعني كيعطيه الامر انه يخلص واحد لو تيير اخر. يعني انا كنتسلي واحد اخر، هذاك اللي كنتسلو كنقول ليه كنعطي واحد الامر يخلص واحد السيد اخر. هذاك السيد الاخر كيتسمى لو بينيفيسيير اون دات ديتيرميني. يعني كيخلصوا فواحد لي شونس. يعني فاش الله كتبت لا ليتر دو شونج ما كيخلصوش نهار لا كرياسيون، انما كتكون واحد لا دات. مثلا كتبتها اليوم 6 نهار 2 2018 وكندير فيها لي شونس ديال الشهر 4، يعني ما كتخلص مثلا حتى 12 شهر 4 كندير هاد لا دات. يعني ملي كيخص يخلص هذاك لو تيير حتى 12 في شهر 4. هذه كتسمى لا دات دي شيونس. يعني كاين عندنا ثلاثه ديال لي بارتي. كاين عندنا واحد كيتسمى لو تيغور، وكاين لو تيري، وكاين لو بينيفيسيير.
اشنا هو لو تيرور هو هذاك السيت اللي عنده اللي هو كريونسيير ديال اش ملي كنقول لك كريونسيير ديال هذاك الكليون ديال لو تيري يعني هو كيتسال الفلوس لو تيري كيكري لا ليتر دو شونج يعني شكون اللي كيكتب لا ليتر دو شونج كيكتبها لو تيرور اللي كيعتبر هو فورنيسور. وكاين لو تيري هو لو ديبيتور ديال لو كريونسيير ديال لو تيرور عفوا ديال لو تيرور يعني ان لو تيرور كيتسال الفلوس لو تيري وهاد لو تيري خاصو يخلص واحد لا سوم ديال لارجون في ليشيونس لمن غيخلصهم للبينيفيسيير يعني البينيفيسيير هو اللي شد الفلوس في الاخر et le personne qui encaisse la somme due à l'échéance qui est dans la plupart des cas le tireur يعني ممكن هذاك لو بينيفيسيير ممكن يكون لو تيرور هو براسو لو بينيفيسيير ممكن يكون واحد الاخر يعني ملي كنتسنى انا الفلوس لواحد لو تيري كنعطيه الامر انني يخلصني في ليشيونس ولا كنعطيه الامر انه يخلص واحد البيرسون اخر في ليشيونس. باش نفهمو اكثر لا ليتر دو شونج لا ليتر دو شونج كاين عندنا في الاول جوج ديال لي بارتي كاين لو تيرور وكاين لو تيري. لو تيرور هو الكريونسيير دو تيري و لو تيري هو لو ديبيتور ديال لو تيرور يعني ان لو تيرور كيتسال الفلوس لو تيري و لو تيرور هو فورنيسور و لو تيري هو كليون. علاش هذا؟ حيت هذا عطى الفلوس هذا عطى مثلا واحد المارشونيز الاخر خصو يعطيه الفلوس داكشي علاش هو كريونسيير يعني داكشي علاش هو علاش كيتسالو هاد الفلوس. اشنا هو لا ليتر دو شونج لا ليتر دو شونج ان لو تيرور كيعطي الامر لو تيري كيعطي الامر لو تيري باش يخلص لو بينيفيسيير وهاد لو بينيفيسيير ممكن يكون لو تيرور هو براسو لو بينيفيسيير ديال لا ليتر دو شونج. ندوزو دابا نشوفو اكزومبل ديال لا ليتر دو شونج. هذا هو واحد ليكزومبل ديال لا ليتر دو شونج. في لا ليتر دو شونج كيكون فيها لو تيرور كيكون فيها لا دات دو كرياسيون كتكون لا دات ديشيونس كيكون لو كوز يعني السبب هنا لاكسبتاسيون حيت لا ليتر دو شونج لو تيري يقدر يقبل لا ليتر دو شونج يقدر ما يقبلهاش يقول له خلص الاخر يقول له ما نخلصوك انا تنخلصك يعني خاص فيها واحد لا ناسيون داكسبتاسيون واش قابل ولا ما قابلش. وكيف يكون فيها بزاف ديال المعلومات هي تقريبا بحال لو شيك بحال لو شيك تاعي كيكون فيها المونطون وكيكون فيها لو مونطون اون شيفر يعني لو مونطون اون شيفر لو مونطون والليتر هادو اللي مكتوب بلا حرف ما كيكونش في لا ليتر دو شونج ولكن هناك واحد التشابه كبير ما بين لا ليتر دو شونج و ما بين لا ليتر ما بين الشيك يعني في لا فورم ماشي في الشكل اما في الشكل كل واحد والمميزات ديالو. في لا ليتر دو شونج كاين عندها شي حوايج اللي هي اوبليغاتوار تكون مكتوبه في لا ليتر دو شونج بحالاش بحال لا دوميناسيون لا ليتر دو شونج يعني خاص تكتب فيها لا ليتر دو شونج خاص تكتب في الفوق لا ليتر دو شونج خاص تكون فيها لو موندا بور اي سامبل دو بيير اون سوم دارجون يعني خاص ان تكون فيها مكتوب فيها شي جمله كتبين انك كتقول لو تيري انك خاصك تخلص في ليشيونس. l'indication de date et lieu de la lettre écrit يعني خاص تكتب لا دات و لو ليو فين تكتبات هاد لا ليتر خاص يكون فيها لا سيناتور دو تيرور يعني لو تيرور خاصو يسني بحال لو شيك لو تيرور خاصو يسني الشيك ديالو حتى هنا لو تيرور خاصو يسني لو شيك كيكون فيها لو مونطون ا بي وكيكون فيها لا دات ديشيونس كيكون فيها لو نوم دو تيري يعني لو نوم دو تيري ضروري تكتب لو نوم دو تيري le lieu de paiement خاص يكون le lieu de paiement و le nombre de bénéficiaires تا هو ضروري يكون في la lettre de change. ملي عرفنا la lettre de change شفنا لا فورم ديال la lettre de change la lettre de change هي كتميز بلا بارتي كتميز بان فيها ثلاثه لي بارتي كاين فيها لو تيرور وكاين فيها لو تيري وكاين فيها لو بينيفيسيير يعني كتميز هذا واحد المميزه ديال la lettre de change comme on est fait de commerce فيها ثلاثه ديال لي بارتي فيها لو تيرور فيها لو تيري وفيها لو بينيفيسيير. ملي شفنا لا ليتر دو شونج نمشيو نشوفو لو بيي ا اوردر نتعرفو على لو بيي ا اوردر. شنو هو لو بيي ا اوردر؟ étant écrit par laquelle un débiteur appelé souscripteur s'engage à payer en somme due à l'échéance à son créancier
يعني واحد ديبيتور، يعني كيتسال ولا هو كيتسال الفلوس ولا كيتسالوا ليه الفلوس. هذاك ديبيتور يعني كيتسالوا ليه الفلوس، يعني ان هاد الكريونسور كيسال الفلوس لو ديبيتور. يعني هذا كليون، هاد الكليان اش كيدير؟ كيكتب واحد لو بيي ا اوردر، وهاد الكليان اللي هو ديبيتور كيتسمى سوسكريبتور، هو اللي كيكتب لو بيي ا اوردر. كيكتب هاد لو بيي ا اوردر. واش شنو كيكون في لو بيي ا اوردر؟ كيكون فيه اونغاج ا بيي، يعني كيلزم راسو انه يخلص واحد لو سوم دو ا ليشيونس، يعني فيها فيها حتى هي واحد الدات ديال ليشيونس، ماشي بحال لو شيك. لو شيك ما فيهش لا دات دو شيونس. داكشي علاش لو شيك كيتسمى واحد لو موين دو بايمون ا فيو، يعني مجرد انك كتكتب واحد الشيك عندك الحق تمشي لابونك تصرفوه في هذاك النهار. اما بالنسبه للبي ا اورد كاين فيه واحد ليشيونس، ما تقدرش تصرفو حتى يوصل ليشيونس ديالو. يعني شنو قلنا هنا؟ ان واحد لو ديبيتور ولا واحد الكليون كيكتب واحد le billet à ordre كيدير فيه l'engagement à payer en somme due à l'échéance à son créancier اللي هو الفورنيسور ديالو. يعني كاين عندنا هنا جوج ديال لي بارتي، كاين عندنا لو سوسكريبتور اللي هو الكليان ولا هو لي ديبيتور، يعني هو اللي كتسالو ليه الفلوس، وكاين البينيفيسيير اللي هو الفورنيسور وهو اللي كيسال الفلوس وغيتخلص في ليشيونس. يعني كاين عندنا جوج ديال لي بارتي، كاين لو سوسكريبتور اللي كيكتب لو بيي ا اوردر وكيعطيها لو فورنيسور اللي غادي تخلص فيها في لا بنك في ليشيونس. من بعد ما تعرفنا على لا ليتر دو شونج وتعرفنا على لي بيي ا اوردر، نشوفوا لو رول ديال لي زيفي دو كوميرس، نشوفوا اللي هما بجوج لي زيفي دو كوميرس، لي بيي ا اوردر ولا ليتر دو شونج. يعني لو رول دي زيفي دو كوميرس. لي زيفي دو كوميرس ريبريزونت 3 زافونتاج، يعني عندهم ثلاثه ديال لي زافونتاج. لافونتاج الاول ايتو موين دو غارونتي دو لا كريونس ا ليشيونس، يعني هو واحد الموين دو غارونتي اللي كتعطيك واحد الغارونتي انك تخلص في ليشيونس، ماشي بحال الكريدي. حيت الا قال لك اكريدي ما عرفتش، ما كاينش شي لا دات ديشيونس، ما كاين لا والو. يعني هنا فاش كتشد واحد لي في دو كوميرس ولا كتشد واحد لو بيي ا اوردر ولا واحد لي تخطو شونج، يعني عندك واحد الغارونتي انك غتخلص في ليشيونس، يعني ملي غتوصل ليشيونس غتخلص من الفلوس ديالك. وكاين القانون اللي كيسير هاد لي زيفي دو كوميرس اللي هو لو دروا كومبيير، ولا بالعربيه هو القانون ديال التبادلات. هاد لو دروا كومبيير كيعطيك لا غارونتي انك في ليشيونس غادي تخلص من لي في دو كوميرس. لي في دو كوميرس سون سوميز ا دي ريجيم جوريديك تري ستريكت، يعني كيسيروها واحد لي ريغل جوريديك اللي هي قواعد ولا قوانين ديال القانون اللي هي تري ستريكت، يعني انها صارمه. ولافونتاج الثاني هو موين دو بايمون، يعني بحال الشيك بحال الفلوس، هي موين دو بايمون كتخلص بها لو بينيفيسيير بو ترانسميتر اون ايفي دو كوميرس ا اون اوتر بيرسون. يعني انت ملي كتشد هذاك ليفي دو كوميرس ماشي بالضروره انك تشدها عندك حتى نهار لي شيونس عاد تمشي تخلص منه من البنكه. ممكن تشد هذاك ليفي دو كوميرس تحطو عندك ملي خصك الفلوس كتخلص به حتى انت. يعني انا شديت واحد ليفي دو كوميرس كتوصل لواحد المده باقي ما وصلش لي شيونس، محتاج الفلوس، كنهز هذاك ليفي دو كوميرس كنعطيه لواحد البيرسون اخر، هذه كتسمى لوندوسمون. لافونتاج عفوا لافونتاج الثالث هو au moyen de financement. اشنا هي moyen de financement؟ L'entreprise présente les faits à la banque. On veut avoir la liquidité avant l'échéance. يعني انك تقدر تمشي لابونك وتخلص من لي في دو كوميرس ديالك قبل ما يوصل ليشيونس، هذه كتسمى ليسكونط. يعني انك كتمشي قبل ليشيونس، كتمشي لابونك كتخصك لا ليكيديتي، يعني خاصك الفلوس، كتمشي لابونك كدير ليسكونط لي في ديال لي في دو كوميرس ديالك وكتشد الفلوس من عند لابونك، كتخلص لي زانتيري على هذاك الفلوس اللي عطوك قبل ليشيونس. كل سالينا هاد البارتيه الاولى ديال لي في دو كوميرس، نتلاقاو ان شاء الله في البارتي جوج باش نكملوا لي زوبيراسيون ديال لي في دو كوميرس وندخلوا لا كونطابيليتي ديالهم وكيفاش كدار لا كونطابيليتي ديال لا كرياسيون دو لي في دو كوميرس، ديال لي سكونط، ديال لاندوسمون وديال لي في روتورن امبيي. نتلاقاو ان شاء الله في البارتيه الثانيه. الله يعاونكم، ما تنساوش ديروا ابوني لاشين باش يوصلكم الجديد، وديروا جيم وبارطاجيو مع اصحابكم. الله يعاونكم، بون كوراج.